شبه لهم، شبه لهم أنهم قتلوك يا درة الأوطان. بل حي أنت يا فؤادي في قصور على الشطآن، على ضفاف نهر الكوثر تسقى من يد النبي العدنان. أزدت رصاص الغدر في دماء عروقك فحولتها لأريج الإيمان. أرضي عربية وجيوشي تتوحد في درة المدائن. قدسنا، قدسنا والأقصى ذو الآذان، يا درة يا وجه الحنان، كلماتك أنهار النيلان، عيناك جناح اليمان، قدماك جذور أشجار السمار والزيتون، وذراعاك تضم عيون ماء الحياة كما الجفون. ونبقى على العهد لآخر الدهر، وأقول لصهيون لا تناموا، لا تناموا، لأن لقائنا القادم لقاء حرب، ولحربنا آتون. إن بلج حصان النصر ببهائه كالبرق مفاجئا صهيون، شاققا أصلاد صخر جبل قاذفا للهب من عيون، تتبعه جحافل فرسان بجيدهم حطة فلسطين، كالسهم مارك يتزيله شهاب الأبلج ينير الضفتين، ينحت دربا يشيد على جانبيه قلاعا وجنات نسرين، يمر على موطئ قدم البراق وسلامه للمؤمنين، يسحق بحوافره أشجار شوك زرعها محتلون، نبت ليس له جذور ولا سقيا ولا يرعاه فلاحون. بلا سرج، بلا سرج ولا لجام، يرقد يقوده ضمير أمة في صهيله المزلزل اختصار لمئة مليون كلمة. مقلتاه تنيران بشرر متلألئ ليل الصحراء شعلة، هو نفسه حصان عبور المصريين، هو نفسه حصان فجر حبطين، هو نفسه حصان عين جالوت المتين، هو نفسه حصان زلزال 73. زاده تكبيرات الأبطال في القادسية، صال وجال، صال وجال، لا حاد عن دربه ولا مال، ماحيا من قاموسه كلمة محال. جيش الجلاميد، جيش الجلاميد آت لا ريب الآن، في يوم سعيد بدايته نهاية الهيبان. حجارة مثل قذائف طير أبابيل، ما لكم يا صهيون منها مفر ولا سبيل، تخترق الرؤوس سيل وراء سيل، وعندئذ، وعندئذ لا يكون لكم وزن ولا كيل، وحينئذ لا يجديكم نحيب ولا عويل، فلا دماءك تذهب هدرا، وكفي دائما مسكون بحجر، منقوش درر الدرة عليه بدرا بدرا.